السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. رجعنا. اتأخرنا كتير انا عارف، بس كانت مشغوليات على حبة ظروف كده، نسأل الله سبحانه وتعالى العفو والعافية. على كل حال، طبعا دلوقتي كورونا او نيو كورونا كوفيد 2019 مخلينا كلنا قاعدين في بيتنا، فخليك في بيتك وتعلم البرمجة. برمج من بيتك، زود مهاراتك من بيتك، يعني كله المهم انك تفضل جوه بيتك. فاحنا بإذن الله هنستنى اقتراحاتكم او طلباتكم، او بمعنى ادق اوامركم، بان احنا نعمل بروجكت معين نقدر ننفذه خلال الفترة اللي احنا قاعدين فيها من البيت، ونتعلم منها لغة جديدة او نعمل حاجة جديدة في البرمجة، سواء كانت موبايل ابليكيشنز او كانت ويب ابليكيشنز، ويب ديزاين، ويب بروجرامينج، PHP or whatever you want، اوفيس سوفت ويرز، وات ايفر. يعني شوفوا انتم محتاجين ايه، وباذن الله هنكون مع بعض وننفذه. وابعتوا لنا على الواتساب، حطوا سيبوا لنا تعليق، ابعتوا لنا على الايميل اللي يعجبكم، وان شاء الله اكتر حاجه هتطلب هنبتدي في تنفيذها.